تحية يلا. يلا افتحيها هاي. افتحيها شوف افتحيها هاي. افتحيها. افتحيها شوف. افتحيها كمان مرة. اشوف هاي شو هاي. افتحيها. افتحيها. عصريها ليش تعصريها؟ ليش تعصريها بابا؟ ها؟ عصريها اشوف. ليش تعصريها هي؟ ها بابا؟ ليش تعصريها؟ Why squeeze it? تعصريها عصر انتي. ها تعصري عصر يلا عصريها مرة ثانية شو صار شو صار يلا عصريها مو حرام عليك تعصريها هاي مو حرام عليكي مو حرام عليك تعصريها